النعيم. ودون هذه الدرجة درجة قوم عملوا الحسنات وقربوا بعض السيئات وأتبعوا السيئات الحسنات. قال تعالى: وأقموا الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. وإذا نزل المسلم عن هذه الدرجة الثانية خلط عملا صالحا وآخر سيئا، وهو لما غلب عليه منهما، وهو تحت مشيئة الله ورحمته. قال تعالى: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله معز من اتقى ومذل من اتبع الهوى. وأشهد أن لا إله إلا الله له الأسماء الحسنى والصفات العلى. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه النجباء. أما بعد، فاتقوا الله بالعمل بمرضاته ومجانبة محرماته تفوزوا برضوانه وجناته. قال تعالى: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. وتفيد هذه الآية أن من جاء بالحسنة محافظا عليها من المبطلات فله عشر أمثالها وأضعاف ذلك. فاعمل الخيرات وجانب المحرمات، واعمل بوصية الرسول صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه أحمد والترمذي. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا